غسيل الأحزان بدعاء. ما هو؟ اللهم، عندما قال صلى الله عليه وسلم، قال: ما أصاب عبد هم ولا حزن فقال اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور